يا حنان يا منان يا ديان يا رحمن يا رحيم يا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ربنا ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء أنت الغني ونحن الفقراء يا حي يا قيوم برحمتك
برحمتك نستغيث يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين أغثنا يا أرحم الراحمين أغثنا يا غياث المستغيثين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان يا ديان يا رحمن يا رحيم يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ارحمنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع المسلمين والمسلمات يا شافي أيوب اشفنا ومرضى المسلمين والمسلمات يا شافي أيوب اشف أرواحنا وأجسامنا وأبداننا وقلوبنا وصدورنا اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك وصلى الله تعالى على نبينا وحبيبنا وسيدنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. الله